السلام عليكم يا ابني. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله يا ابني، عندي 3 أسئلة ما شاء الله. لكل واحد منكم سؤال. تفضل. بمن سنبدأ؟ بي أنا يا والدي. ما شاء الله. ما شاء الله. يا محمد، من هو الله؟ الله هو الكريم الوهاب، هازم الأحزاب ومنشئ السحاب ومسبب الأسباب وخالق الناس من تراب، الواحد الأحد العزيز الماجد المتفرد بالتوحيد والتمجيد، ليس له مثل ولا نديد، هو المبدئ المعيد الفعال لما يريد، جل على اتخاذ صاحبته والولد ولم يكن له كفوا أحد. ما شاء الله. اللهم بارك. اللهم يا إبراهيم، حياك الله. أسأل الله أن يديم عليك هذه الضحكة. وإياك. من هو النبي محمد صلى الله عليه وسلم؟ عليه الصلاة والسلام. هو حبيبي، هو خاتم الأنبياء والمرسلين، هو حبيبي وقدوتي وشفيعي يوم القيامة. عليه الصلاة والسلام. فمن أراد خير الآخرة وحكمة الدنيا وعدل السيرة، ومن أراد الفضائل والمناقب، فليتأسى بالنبي عليه الصلاة والسلام وليقتدي به في أخلاقه وفي سيرته. ما شاء الله. اللهم بارك. يا علي يا حبيبي، الله يا والدي. السؤال المهم ومهم جدا، ما هو التوحيد؟ التوحيد يا والدي أن نؤمن أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله إلا الله، وهو الخالق والمدبر والرازق، وأن نقر بلا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأقسام التوحيد تنقسم إلى 3 أقسام: توحيد الربوبية، وتوحيد الألوهية، وتوحيد الأسماء والصفات. ما شاء الله. وأنا أتمنى أن نمشي في هذا الطريق، وهو طريق التوحيد والاستغفار إلى يوم القيامة إن شاء جزاك الله. الله خير يا إبراهيم ويا محمد ويا علي. أسأل الله أن يكتب لكم الخير والصلاح والفلاح في هذه الحياة. أسأل الله أن أراكم في منازل كبيرة عالية